هلو يا حلوين، يا رب تكونوا كويسين وبألف خير. انا النهارده في فيديو جديد، وبجد بجد بجد النهارده انا مبسوطه، والفيديو مختلف شويه عن كل مره. انا مبسوطه قوي بيكم يا جماعه، مبسوطه بردود افعالكم، مبسوطه بالكومنتات. ما كنتش اتخيل حلاوه المشاهدات. انا مبسوطه بالمشاهدات، يعني انا وصلت في مده، يعني انا بادئه يعتبر بقالي اسبوع، وصلت لعدد مشتركين كويس جدا، وصلت لمشاهدات ما كنتش احلم بيها بجد. شكرا ليكم يا جماعه، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله عقبال المليون مشاهده، وعقبال المليون مشترك كمان. وان شاء الله انا مكمله معاكم ومكمله بيكم وبدعمكم ليا، لان انتوا اللي بفضل بعد ربنا بتقفوا جنبي وبتدعموني وبتشجعوني كمان. شكرا ليكم، الف شكر. النهارده في فيديو جديد، فيديو مختلف، وفيديو برضو ريحته حلوه زي ما انتم متعودين يا جماعه. فيديو النهارده ريحته تبقى طالعه من الحمام كده، ريحتك مفيش بعدها. عاوزه اقول لكم على حاجه يا جماعه، احنا كلنا مش مولودين في حياتنا كلها كامله، مش مولودين عندنا كل حاجه. طبعا كلنا بنسعى ورا حاجات. يعني يمكن انا النهارده بطلع معاكم بقول عن منتجات وحاجات كتير، بس ما كانش ده حلمي، ما كانش ده هدفي. انا في الاساس كل اللي يعرفني عارف ان انا اصلا بغني، بس انا ما لقيتش فرصه خالص. عشان كده انا قررت ان انا ابدا الاول بحاجات انا بحبها، لان انا بحب اللبس قوي، بحب الاهتمام، بحب اي حاجه حلوه الدنيا انا بحبها، سواء ريحه حلوه، سواء بحب اللبس، بحب الطموح، بحب يبقى عندي حاجات مميزه. مش عشان حد مثلا يقول ايه دي عندها كذا، لا، في حاجات احنا بنكون سعينا عشان نوصل للحاجه دي، مش عشان الناس تقول احنا عندنا كذا، لا، بالعكس، احنا سعينا عشان نحقق حاجه. انا نفسي بجد يكون ليا حاجه، يكون ليا حاجه يعني ورايا، يكون ليا حاجه خاصه بيا، حاجه انا بسعى. لحظه يا جماعه، انا شكلي هعيط. المهم يا جماعه، انا بطلع معاكم، انا طبعا بحب الحاجه دي قوي، بس انا حلمي في الاساس ما كانش كده خالص بجد. يعني يمكن في حاجات كتير احنا بنكون عايزينها وما بنعرفش نحققها خالص. بس الحوار يا جماعه، مش كل حاجه احنا عاوزينها بنحققها، بس ان شاء الله ان شاء الله احنا بنسعى، وربنا عمره ما بيضيع تعب اي حد. حتى لو ما كانش ليه نصيب في حاجه معينه، فهو اكيد بيعوضه في حاجه تانية. هو انا من الناس يا جماعه اللي نادرا لما بتعيط، بس تقريبا انا اتأثرت شويتين ثلاثه. الحمد لله يا جماعه على كل شيء، بس ان شاء الله ان شاء الله هوصل في اللي انا عملته واللي انا بدأت فيه. طبعا كلنا واحنا صغيرين ما كناش بنحب ناخد شاور او كده، بسبب ان الصابون بيدخل في عينينا. انا كنت واحده من الناس اللي كده يعني. بس الحمد لله الحمد لله، كل حاجه احنا بنخاف منها واحنا صغيرين دلوقتي اتحسنت. يعني كل حاجه دلوقتي كنا بنقول عليها زمان مثلا لا دي ما تنفعش، الدنيا اتطورت يا جماعه، الدنيا اتطورت بشكل غريب. سواء على النت مثلا، سواء في الحاجات اللي احنا بنستخدمها في عمليات التجميل، في مستحضرات التجميل. في حاجات دلوقتي بجد بتخلي الواحدة في حتة تانية، في حاجات دلوقتي بتخلي ريحتك نفسها في حتة تانية. النهاردة انا جايه لكم بحاجة، يمكن بعضنا لسه بيستخدم الصابون، ودي مش حاجة وحشة طبعا، بس انا جايه لكم النهارده بحاجه تحفه تحفه تحفه، حاجه تطلعي من الحمام برنسيسه، ريحتك بمعنى الكلمه فواحه. والله انا في ناس كده بيتعصبوا بالكلمه دي، بس فعلا ريحتك بتبقى طالعه برنسيسه كده في زمانك، والله العظيم. انا يا جماعه كل حاجه انا بحبها بقول لكم عليها. وانا كنت زمان طبعا برضو بستخدم الصابونه وكده، بس ما حسيتش ان هي بتنظف. برضو لما استخدمت اللي انا بقول لكم عليه ده، ما حسيتش ان هي بتنظف زي يعني الصابونه دي ولا حاجه. طبعا انتوا عارفين ان انا لما بجيب لكم حاجه، بجيب لكم حاجات مش غاليه خالص، بل بالعكس في متناول الجميع، وتحت المتناول الجميع كمان. يعني حاجه اصلا يعني تجيبي بيها بس ايه، حاجه فلوس لا تذكر، يعني اقل من 100 جنيه كمان.
وكمان انا عشان عارفه ان في ناس طبعا طبقات جايبه لكم يا جماعه حاجات تناسب، يعني جايبه لكم حاجتين، حاجه وسط وحاجه اقل شويه. فانا براضي جميع يا جماعه والله الناس، الحمد لله ربنا يراضيني زي ما براضي الناس كده، وبفكر فيكم والله كلكم، وعايزاكم كلكم تبقى ريحتكم كده مفيش احسن منها. لان انا عارفه والله الجو حر جدا، ونادرا وصعب لما بتلاقي حاجه تخلي ريحتك منعشه وتخلي ريحتك حلوه. النهارده يا جماعه جايبه لكم نوعين شاور جل. انا جيت اسال يا جماعه عن شاور جل فريده، طبعا فريده مفيش بعضه، فريده معروف، بس فريده غالي شويه، بس طبعا في كمعطرات وكشاور جل فريده مفيش زيه. ده طبعا يعني. عايزه اقول لكم على حاجه يا جماعه، انا كنت في المكان يعني شفت فيه اكتر من شاور جل. انا المره اللي فاتت كنت بكلمكم عن حاجه بخصوص ايفا، كنت بكلمكم عن الاسبراش بتاع ايفا، وانا قاعده انا واختي لقيتني بقول لها طب ايفا مش عاملين شاور جل؟ لقيتها بتقول لي لا مش عاملين. انا عملت سيرش عندي على الفيس وبشوف يعني على الاكونت بتاع شركه ايفا، لقيت شركه ايفا بالفعل عاملين شاور جل. اسكت، لازم اجربه. طبعا جبته وطبعا استخدمته امبارح، وطبعا انا قبل ما بطلع باي حاجه لازم استخدمها واقول لكم تجربتي انا عامله ايه معاها. وطبعا انا جبت ايفا، واختي جابت ايفا برضو زيي، ومامتي جابت نوع تاني. النوع التاني ده انا هقول لكم عليه برضو. ده انا مامتي لما وريتهولي في المكان انا ما حبيتوش خالص، فقلت لها لا مش هجيبه. فالمهم لما جيت هنا البيت لقيته حلو جدا جدا جدا، قلت لها تحفه بجد، انا ازاي ما جبتوش. المهم يا جماعه النهارده طالعه لكم بشاور جل تحفه. اول حاجه معايا شاور جل ايفا. شايفين القمر ده؟ شايفين القمر ده؟ تحفه يا جماعه. انا بقول تحفه كتير بس بجد ريحته يا جماعه خطيره، تحفه. ريحته يا جماعه، شفتوا ريحه التفاح الاخضر؟ ريحته ريحته حلو قوي، يعني حلوه قوي بجد. وهو حجمه يا جماعه كبير، يعني هو لتر. ده من ايفا يا جماعه. كان فيه كذا طبعا كذا ريحه، بس انا دي عجبتني اكتر فجبتها وجربتها. وهو مش مكتوب عليه هو ريحه ايه، بس هو ريحته تفاح اخضر، ريحته منعشه قوي يا جماعه والله العظيم. انا بخرج من الحمام ريحته في المكان كله، ورغوته فظيعه، رغوته بيرغي بطريقه، يعني انت تجيبي مثلا اسفنجه او الحاجه اللي انت بتستخدميها وانت بتستحمي وانت بتاخدي شاور كده، بيرغي بقى كتير، يعني بيرغي قوي. شايفين الرغوه؟ لا بيرغي بطريقه بقى صعبه. الحته منه بتعمل بقى كتير قوي، يعني حطي حته صغيره تعمل كتير قوي. هو ده يا جماعه، عاوزه امسحه عشان يعني انا اشوف حطيتها على ايدي بس ريحته تحفه، ريحته فظيعه فظيعه فظيعه. هو ده يا جماعه، وسعره في متناول الجميع، متناول الجميع بجد. انا جايبه دي ب75 جنيه تقريبا، كان ب75 جنيه ولتر، يعني الحته منه بتعمل كتير وكمان يفضل معاكي مده، يعني خطير يا جماعه. وريحته منعشه قوي، يعني انتوا ممكن قبل ما تجيبيه تشميه في المحل وكده، ريحته فظيعه. وبيتحطي بسهوله طبعا. الحاجه اللي انت بتحطي فيها ممكن تحطي على جسمك مباشره، ممكن تحطي على اسفنجه، اي حاجه يا جماعه ممكن تستخدميها وقت الشاور بتحطي، وبيرغي يا جماعه وريحته. المنتج التاني طبعا ده انا زي ما قلت لكم مامتي هي اللي جابته، فعلا استخدمته خطير، وانا شميت ريحته لما جيت البيت عجبتني قوي. وطبعا المنتج التاني بتاع مامتي اقل، سعره 50، يعني انا بتاعي ب75 اللي هو ايفا لتر، بتاع مامتي ب75، بتاع مامتي ب50. وبرده يا جماعه اسمه بيور، انا معرفش الشركه بصراحه، بس ريحته حلوه قوي.
هو ده يا جماعه للناس اللي بتحب بقى ريحه المسك، ريحه الحاجات القديمه دي، الحاجات القديمه خطير يا جماعه. ريحه المسك وريحه الحاجات القديمه دي حاجات حلوه قوي يعني، ريحته تحفه. بس هو اقل في الحجم اعتقد، بس طبعا كتير كبير بيكفي معاكي، يعني يكفي معاكي شويه حلوين. اسمه بيور، بيور وتحفه يا جماعه بجد. يعني ده ب50 جنيه والتاني ب75 جنيه، مش غاليين خالص. تقدري تلاقيهم في اي مكان. تحفه يا جماعه، تقدري تجيبيه من اي مكان، في مستحضرات تجميل، في صيدليه، في اي مكان بقى فيه حاجات زي دي. ده والقمر ده، الاتنين دول يا جماعه روايحهم وهم. ده ايفا 75، ريحته لتر، ريحته فواحه قوي يا جماعه، ريحته تفاح اخضر، نعناع، ريحته منعشه قوي. ده ريحته ريحه قديمه قوي، زي ما يكون ريحه مسك او حاجه زي دي. مش مكتوب عليهم الروائح بتاعتهم، بس انا بقول لكم اللي انا شميته يعني. بس الاتنين احلى من بعض. وطبعا الميزه بتاعتهم ان ثباتهم فعلا فعلا فعلا، انا لازم لما بجيب حاجه لازم اجرب ثباتهم عالي قوي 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 على سعرهم والله. يعني يا جماعه ممكن الشركات تكون كبيره، شركات كبيره وطبعا ليها كل الاحترام والتقدير، بس ممكن يكون منتجاتها يعني ممكن في حاجات بتكون مظلومه. مش معنى ان انت شركه كبيره يبقى انت حاجتك مفيش زيها، لا، في ناس بتعمل حاجات لسه مبتدئين فيها وبتكون حاجات واو، بتكون حاجات ما شاء الله. دول بجد من الروايح اللي كده وثباتهم عالي. وطبعا ايفا شركه معروفه، بس شركه بيور دي انا ما اعرفهاش خالص. بس بصراحه تحفه يعني الرغوه منهم رغوتهم عاليه قوي، والكف معاكي بقى كتير قوي. يعني انت ممكن اصلا لو جبتي الاثنين مع بعض تحفه، ولو جبت واحد بس تستخدميه هيكفي معاكي شهرين، يعني حسب ما بقى يعني ما بتاخدي شاور يكفي معاكي. بس ريحتهم رهيبه، تطلعي كده واخده شاور مروقه على نفسك بجد يا جماعه. حوار ان انت تبقي واخده شاور وتخرجي من الحمام بريحتك حلوه، احساس تحفه. خصوصا لما يكون واخده شاور بشاور جل كويس، عندك سبلاش كويس تحطي منه. سواء بنت سواء كنت متجوزه لازم تحافظي على ريحتك، لازم ريحتك تبقى كويسه. ما ينفعش انت بنت. طب احنا في رجاله كتير قوي بيهتموا بنفسهم على فكره، بس انت بنت الواحده ما ينفعش تكون ريحتها مش كويسه، لا، لازم ريحتك تكون كويسه، ولازم تبقي مميزه في كل حاجه. بحبكم يا جماعه، وشكرا ليكم قوي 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 على كل كلمه حلوه بتقولوها لي، وعلى كل الناس اللي جيت لي جديد. نورتوني يا جماعه والله. وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم واجيب لكم احلى الحاجات، وتبقوا ان شاء الله كل البنات اللي عندي احلى بنات في الدنيا كلها. مع السلامه.